العين اليمين شافت والعين الشمال شافت، ووصلنا لايه؟ للبرين. كويس. البرين هنا في هذه المرحله المبكره ما بيقدرش يعمل غير ايه؟ غير انه يحط الحاجتين على بعض. العين اليمين بعت الصوره والعين الشمال بعت الصوره، يقوم هو ايه؟ حاططهم على بعض. زي بالظبط لما نحط السي دي ده على المكتب واحط السي دي التاني ده على المكتب. ناخد مثال. هبعت صوره بالعين اليمين تختلف عن الصوره اللي انا بشوفها بالعين الشمال. ازاي؟ عندي جهاز اسمه سينابتيك فور، ممكن اقعد عليه بحط سلايد اخلي عينك اليمين تشوفه، واحط سلايد اخلي عينك الشمال تشوفه، والاثنين الصورتين يروحوا للبرين، ما بيبقوش زي بعض. كويس؟ البرين بيقوم حاطط دي على دي. دي اسمها ايه؟ سوبر امبوزيشن. احط دي ايه؟ على دي. بقيس منها ايه؟ بقيس منها الدايركشن. بقيس منها ايه؟ الدايركشن. لو عين اليمين والعين الشمال واخدين نفس الدايركشن، الحاجتين اللي هحطهم هيجوا على بعض. مش كده ولا ايه؟ لان هما ممكن يجوا على بعض وممكن ما يجوش على بعض. هناخد مثال. العين اليمين جايب لها صوره كشك والعين الشمال جايب لها صوره عسكري. كويس؟ لو الاثنين جايين على بعض هتشوف العسكري ايه؟ جوه الكشك. او قفص وعصفوره، هتشوف العصفوره ايه؟ جوه القفص. لو شفتها بره القفص معناها ايه؟ معناها ان العينين الاثنين ايه؟ مش واخدين ايه؟ نفس الحاجه. دي اسمها ايه بقى؟ simultaneous macular perception. simultaneous ايه؟ macular perception. الماكولا عملت perception والعين الثانيه عملت perception. بصرف النظر انا ايه؟ انا قدمت نفسه للاوبجكت للعينين الاثنين او ايه؟ او ما قدمتش. المهم اليمين، الفوبيا اليمين او الماكولا اليمين حصل لها ستيميليشن والشمال حصل لها ستيميليشن. بعد 3 اشهر الامور تتطور بقى في طريقنا للايه؟ للفيوجن. وبعد كده بسرعه جدا الستيريوبسيس اللي هي الرؤيه المجسمه تحصل. نيجي للنقطه دي اللي احنا كنا مأجلينها. corresponding retinal points. انا كنت قلت لكم حاجه وريحتكم. قلت لكم ان الفوبيا الموضوع محسوم فيها. اول ما تسمع كلمه فوبيا فيسيولوجيكالي او اناتوميكالي يبقى يجي في مخك على طول كلمه مونو ساينابتيك ترانسميشن. واللي حصل للفوبيا في العين اليمين حصل للفوبيا ايه؟ في العين الشمال. مش كده ولا ايه؟ الو؟ يبقى الفوبيا سهله ومحسوبه. تعال نطلع بقى بره الفوبيا. الريتنا اللي بره الفوبيا فيها اختصارات. بالنا من هذا الكلام. بس الاختصارات مش متساويه. كل ما ابعد عن الفوبيا كل ما نسبه الاختصارات تزيد. كل ما نسبه ايه؟ الاختصارات ايه؟ تزيد. يعني الاختصار احنا قلنا نسبة 1 إلى كذا. مش كده؟ فاحنا بنقلبها. يعني كل مين ريسبتور ينقل اخبارهم ايه؟ 1 اكسون من الجانجليون سيل. مش كده؟ فبس احنا بنقلبها بنقول 1 ل 100
1 ل1000، 1 ل10000، 1 ل100000. كل ما ابعد عن الفوبيا كل ما الاختصارات ايه؟ تزيد. بالنا؟ هنا اصبح نعم يا حبيبي. يعني مثلا في البريفرال اوبزريتيف من كتر الاختصارات اللي بتحصل في البريفري اوبزريتيف ده ما تشوفش بيه. يبقى الاقتصاد يزيد بقى مش كده. يزيد، ما احنا بنقول ايه؟ بنقول كل ما نبعد عن البريفري، كل ما نبعد عن الفوبيا تزيد الاختصارات. بقول لك جنب الفوبيا 1 ل100، بره الفوبيا بشويه 1 ل200 الى اخره. وبالتالي دي سؤال بيجي يتسال في الامتحان. واحد عنده ماكولار ديجنريشن، نشوف قد ايه؟ يشوف 6 ولا 6 9 ولا 6 18 ولا 6 14 ولا يشوف هاند موفمنت ولا كاونتنج فينجر، على افتراض ان بقيه الاستراكشرز بتاعته سليمه. في رسم بياني موجود في الكتب. الرسم البياني ده عامل زي الجبل كده ونازل على ايه؟ عامل زي الجبل كده. بالنا؟ قمه هذا الجبل بالك هو الفوبيا. كل ما ابعد عن الفوبيا الايه؟ المستوى بتاع النظري ايه؟ هو اللي بيفقد الفوبيا بتاعته اقصى نظر يقدر يوصل له 6 24 6 36 6 24 ايه؟ 6 36. مهما عملنا مش هنقدر نعوض الايه؟ المونو ساينابتيك ترانسميشن. كويس؟ الامر كان سهل الاول في الباينوكولار فيجن كورسبوندينج ريتينال بوينتس. ان الفوبيا في العين اليمين سهل قوي ان الكورسبوندينج بوينت اللي لها في العين الشمال ايه؟ الفوبيا اللي زيها. واخدين بالنا؟ نفس الحكايه بقى، طلعت يمين بره الفوبيا في العين اليمين يبقى كورسبوندينج بوينت ايه؟ برضه يمين بره الايه؟ الفوبيا اللي في العين الشمال. مش كده ولا ايه؟ لابد ان ايه؟ ان الصوره تقع على الكورسبوندينج ايه؟ بوينتس. فهمنا هذا الكلام؟ والا هيحصل ايه لما ما وقعتش على الكورسبوندينج ريتينال بوينتس؟ يبقى الصورتين اللي رايحين للبرين مش هيبقوا ايه؟ مش هيبقوا شارب ايمج زي بعض. واحده هتبقى اوضح من ايه؟ من الثانيه. طب لو سقطوا على كورسبوندينج بوينتس هشوف الاوبجكت ايمج. ولو ما سقطوش مش هشوف هشوف بقى عكس السنجل اللي هي اسمها ديب لوك. اللي هي اسمها ايه بقى؟ ديب لوك اللي هي ازدواج الرؤيه. باينوكولار ديب لوك. في حاجه بقى نقطه ثانيه مطلوب توضيحها وشرحها. انا من شويه قلت ان خط الرؤيه فيجوال اكسس واصل ما بين ايه؟ ما بين الاوبجكت وما بين الايه؟ الريتنا الريسبتور. يبقى انا ايه؟ عندي خط واصل ما بين الايه؟ الاوبجكت والايمج. بس كنا بنتكلم عن الاوبتيك اكسس. اما الفيجوال اكسس فهو نفس الخط بس واصل من ايه؟ من ايه؟ من الريتنا للاوبجكت بشرط يعدي على حاجه اسمها النودال بوينت اوف ذا. لازم يعدي على النودال بوينت اوف ذا. انتوا عارفين ان العين تعادل عدسه كونفكس طولها قد ايه؟ 60 دايوبتر. بالك؟ اي عدسه في الدنيا كونفكس واخدين بالنا فيها حته لو الري عدى عليها ما يحصلوش ريفراكشن. هي العدسه وظيفتها تعمل ايه؟ ريفراكشن. الا الجزء اللي هو الايه؟ اسمه الاوبتيكال ايه؟ سنتر. فالعدسه بتاع العين مجموعه عدسات العين
اللي هي قوتها زائد 60 وتعادل عدسه كونفكس قوتها زائد 60، الاوبتيكال سنتر بتاع هذه العدسه الافتراضيه بنسميه ايه؟ النودال بوينت اوف ذا اي. والنودال بوينت اوف ذا اي هو في الباك سيرفيس اوف ذا لينس. يعني هم حسبوه لقوه فين؟ في الباك سيرفيس ايه؟ اوف ذا لينس. واخدين بالنا من هذا الكلام؟ نعم. هو البوستيريو كاتراكت عشان كده بتأثر عليه. بالظبط. يبقى بالظبط. واخدين بالنا من هذا الكلام؟ يبقى اذا انا الشرط عندي ايه؟ ما هو الرؤيه الشرعيه؟ هي الرؤيه التي مرت على ايه؟ على النودال بوينت اوف ذا. اصلها الكلام ده هيبقى له ايه؟ هيبقى له رد فعل. واخدين بالنا من هذا الكلام؟ يبقى دايما انا ببص بعدي خط، عندي اثنين اوبجكتس، الناحيه الشمال والناحيه اليمين. الناحيه الشمال العينين سليمه، وعندي اوبجكت الخط بتاعه متصل، وعندي اوبجكت جنبه الخط بتاعه ايه؟ متقطع. ده عامل ايمج وده عامل ايمج. واخدين بالنا من هذا الكلام؟ والمسافه ما بين الاثنين ايمجز هنا في العين الشمال، في العين اليمين قصدي، في العين الشمال قصدي، الاكس هو بعد الايه؟ الايمجز عن بعض، وفي الواي في العين اليمين بعد الايمجز عن بعض. اكس تساوي واي. اكس ايه؟ تساوي واي، لان هما الاثنين واخدين نفس الايه؟ العينين الاثنين طبيعيين واخدين ذا سيم ايه؟ دايركشن. خدوا بالنا من الكلام ده. العين اليمين بقى في مشكله، العينين الاثنين مش واخدين نفس الايه؟ الدايركشن. بالنا وبالتالي هبص الاقي ان واي ما هياش قد اكس. هنفهم الكلام ده بشكل مختلف شويه. بالنا؟ نعم. لسه احنا موضوع لسه طويل. في اسماء اهي خلينا نتعرف عليها، كلمه هوروبتر وكلمه اسمها بالانس اريا. الكلام ده كله هنجيله بالتفصيل. نيجي الاول للهوروبتر. فلنفرض ان العينين الاثنين واخدين نورمال دايركشن. العينين الاثنين واخدين ايه؟ نورمال دايركشن. وفي عندي اوبجكتس. بالنا؟ هل الاوبجكتس دي لازم تشوفها سنجل؟ لا مش شرط. لا ايه؟ مش شرط. يعني هل انت انا الاثنين طبيعيين ولو انا حطيت صباعي كده اشوفه صباع ولا اكتر؟ اشوفه اكتر، مش كده ولا ايه؟ يبقى لابد من ظروف معينه الاوبجكت يتحط فيها اللي بيها اقدر اشوفه سنجل. بالك؟ انا لما عملت كده وانت عملت كده خدت وضع في الفراغ، مش كده ولا ايه؟ خدت ايه؟ وضع في الفراغ. وانت لما عملت كده وعملت كده انت كنت بتبص على الاوبجكت واحد. خد بالك؟ لكن احنا هنا بنتكلم على ايه؟ على اكتر من ايه؟ من اوبجكت. واخدين بالنا من هذا الكلام؟ فهم حسبوا حطوا اوبجكتس، واخدين بالنا في حطوا اوبجكتس وفضلوا يظبطوها، واللي يتشاف سنجل يعلموا مطرحه. يعني اوبجكت هنا وبعدين اوبجكت جنبه، اللي اتشاف سنجل يعلموا مطرحه، واوبجكت ثالث يعني دي
مصنوعه. بالنا من هذا الكلام؟ زي بالظبط لما كنت بترسم الايه؟ الفيلد بالطريقه القديمه. بالنا؟ ولما وصلوا النقط ببعض يبقى ده البلين او المستوى اللي لو الاوبجكت عنده يتشاف سنجل. ده اسمه الهوروبتر. ده اسمه ايه؟ الهوروبتر. يعني عند نقطه مديت منها خط وصل لغايه الريتنا بشرط يعدي على ايه؟ على النودال بوينت. يبقى من هذا الكلام وجنبه اوبجكت تاني وجنبه اوبجكت تالت. يبقى لنا كلهم اتشافوا سنجل. لما وصلنا بقى النقط دي ببعض طلع لي خط يوازي المستوى اللي الاوبجكتس لو عنده تتشاف ايه؟ تتشاف سنجل. يبقى لنا من الكلام ده. ده سموه الهوروبتر. والهوروبتر ده له اسم تاني هنعرفه بعد شويه. هو بصينا لقيناه عامل سيركل، ولو كملنا السيركل ده هو دايره، لو كملناها هبص الاقي السيركل دي لازم تعدي بايه؟ بالنودال بوينت. لازم تعدي بايه؟ بالنودال بوينت. اهي الصوره اللي على اليمين. من هذا الكلام السيركل دي لازم تعدي بايه؟ بالنودال بوينت. واسمه ايه بقى الهوروبتر؟ اسمه فايس بولر سيركل. هيجي لك امتحان من بره مش شرط يقول لك الهوروبتر، يقول لك فايس ايه؟ فايس مولر. لو انت ما تعرفش فايس مولر يبقى مش هتعرف تجاوب السؤال مظبوط. لو الاوبجكت ده على مسافه مترين هيبقى فلات. الهوروبتر هيبقى فلات، هيبقى خط مستقيم. لو اقرب من مترين هيبقى كونكيف ناحيه العين، ولو ابعد من مترين هيبقى كونفكس ناحيه العين. واخدين بالنا من الكلام ده؟ يبقى اذا الهوروبتر خط مستقيم عند المترين، كونكيف ناحيه العين اقرب من المترين، كونفكس ناحيه العين ابعد من المترين. هو مش لازم يكون يمر بالنودال بوينت، مش لازم يعدي على النودال بوينت، بس يبقى فلات يعني. مش انا ما اعرفش. ما اعرفش. الحقيقه هو في الكونكيف اللي هو اقرب من المترين دي ممكن ان احنا ايه نوصلها، لكن لو انت خدته فلات ابعد من مترين واخد بالك ممكن نجتهد ونقول لو انت خدت خط مستقيم من عند المترين هيعدي بالنودال بوينت، بس مش هيبقى ايه؟ مش هيبقى سيركل، لكن هو لازم يعدي بايه؟ من النودال بوينت. ليه؟ هنفهم بعد شويه. واخد بالك؟ لكن كان سهل توضيح اللي انا بقول عليه في الرسمه دي. في اقل من مترين. كان سهل هنا في الرسمه دي ان ابص الاقي ان الدايره واخد بالك، لكن هو ابعد من مترين، قصدي مترين هيبقى فلات وانا لازم اعدي بايه؟ بالنودال. ايوه عدد منه ينطبق على الاوبجكتس اللي موجوده هوريزونتال ولا فيرتيكال كمان؟ كله. يعني مثلا انا شايف على مستوى مثلا كله. بس الربط هيعدي ازاي من هو الفيرتيكال ما عديش ليه؟ يعني الاوبجكتس موجوده فيرتيكال مثلا هو الاوبجكت اللي فوق وانت شايفه بالريتنا التحتانيه بتاعتك هو معدي على النودال بوينت، مش كده ولا ايه؟ الانتيم هو لازم يعدي على الانتيم. ومال الا بقى لو الجبهه بتاعتك مخبيه، مش كده ولا ايه؟ انا استفيد